رد علي. ايه معك معك. عم في قلب. كيف بتحصد؟ سيدي قالك علي ببين. احترنا فيهم، اللي عممنا عليها ليش ما ضربتوها؟ قول. الزلمة وين متخبي لك؟ ايش بعرفني؟ بس بيكونوا بلشوا يصير الضرب. خليك. صوبك شيء؟